يلا يا حلوين، انا عندي كل حاجات البحر اللي انتوا عايزينها. انا عندي عوامات وعندي نضارات للبحر كمان، وعندي مايو للبحر. يلا يلا يا حلوين، كل حاجة عايزينها هتلاقوها عند عم فلافيلو. يلا تعالوا اشتروا بسرعة قبل ما الحاجات كلها تخلص. ازيك يا عم فلافيلو؟ احنا بكرة هنروح البحر وعايزين اجيب شوية حاجات كده للبحر. انت عندك عوامات حلوة يا عم فلافيلو؟ ايوه، انا عندي عوامات حلوة قوي يا اردون، هتعجبك. انا عندي عوامات على شكل فلافيلو، وعلى شكل فلامينجو، وكمان على شكل بط، وكمان في شكل بطيخ. يلا بقى يا حلوين، كل واحد يختار فيكو شكل اللي هو عايزه. شكلهم حلو جدا. يا عمو عايزة عوامة على شكل فلامينجو. انا بحب فلامينجو قوي. وانا كمان يا عمو عاوز على شكل بطيخة، دي لونها حلو قوي، انا بحب البطيخ جدا.